بخير، السلام عليكم. السلام، واش خويا؟ Ça va، راك مع لاكلية؟ لا لا، ما صاحبي. السلام عليكم، لاباس؟ واش الشيخ؟ والله غير لاباس الحمد لله. سلي عليه، الله يعيشك. يسالك بخير. لاكلي دايرة حاله في السيرة. دايرة حاله، واش نحكي لك هذه. وال verdurons. les verdurons، les nilons، ما ramasse tout في الغابة. لا، ramasse tout. والسلام، اهلا. حتى يكملوها. حتى وتخلص. ما كيكملوها واش يديروا؟ يدوروا لحاجة واحدة اخرى، يدوروا للبحر ولا خلينا يدوروا ينحوا الحجر وينحوا الرمل، يبيعوا كلش، يبيعوا كاع. لا، المهم l'essentiel ramasse tout وخلاص. لا، ramasse tout، يا ربي يجيب الخير. امين. يعطيك الصحة. المهم هذه هي اللي ramasse tout. السلام عليكم. rouge-gorge، rossignol، والاخر قلت لي اسمه باش rossignol هنا. هذيك عندك. اه صحيت، تاع rouge-gorge grise. هذه هي فيفات، هذيك فيفات tête noire لين تحتها. الله يبارك، يعطيك الصحة اخويا. شنو هو؟ كريم في حق la nature. حنون. 100,000، 1000 دينار، 500، 50,000، 500 دينار ليك. يعطيك الصحة اخو. شحال هي السورة؟ 150 دينار، 15,000 السورة. ال verderon شحال دار؟ 300 دينار verderon، 30,000. Linotte 30,000 ثاني، 300 دينار linot. وال pinson شحال دار؟ 400 دينار pinson، 40,000. والليك واش دار الليك عمو؟ الليك 500 دينار، 50,000. dédicace ليك خويا طارق، خليه يعيش صاحبي. دوكا في طريق العودة ان شاء الله. هادو في خاطر اللي يحبوا السورة والزاوش في الحرية. وان شاء الله، ان شاء الله تكون مبادرة حسنه ان شاء الله. Normalement نديروا حمله تاع خليه يعيش. خليه يعيش. خليه يعيش. خليه يعيش، مازال حيه هكذا. وان شاء الله يعيش. هيا السلام عليكم. على خير. السلام عليكم. اليوم 27 سبتمبر 2019، مبادرة مشينا فيها طيور واحد اخرين، pinson، les ninots، شيالي serin. مشينا باش نتلقوهم، نعطولهم الحرية تاعهم. واش نقول لكم، سيو نقصوا هاد الصيد العشوائي هدايا، خش على طيور هكذايا شوية بشوية تنقارض. حنا ماذا بينا ديروا كيما حنا وخلاص، اشري شوية شوية شوية، ماشي غاليين كيما قلت لكم، ديروا 15,000 20,000 كاع نتلقوا ان شاء الله. بسم الله. هيا راه، هيا راه. هيا راه، هيا راه، هيا راه. زيد راه، زيد راه، قعد واحد. السلام عليكم. اليوم جينا نديرو مبادرة حسنة كما دارها الشيخ تاعنا فاروق. هاي الطبيعة، تلقوا شوية les ninots ملاح، هاوليك. اطلقهم راحي كيما دار الشيخ تاعنا فاروق. اللي يقدر يشري شحال قدر يجيب يشري، من بعد هاوليك الاول اطلقهم، حطهم في الارض وخليهم يروحوا، حطهم هكذاك راح. ايوا خلاص. السلام عليكم. اليوم le 20 سبتمبر 2019 دخلنا للحراش، السوق تاع الحراش تاع زواوش. شرينا هاد les verdonnets، مجموعة تاع les verdonnets، مجموعة تاع les serins. ان شاء الله راح نديرو مبادرة باش نتلقوهم ونقولوا للناس ما تصيدوش هاد الزواوش عشان ينقرضوا، كملتوهم كاع من بلادنا. بسم الله، هيا روحوا الحرية، هيا روح روح حرية حرية، هيا روح زيد روح انت. هاي والله صحيت، هامليك ما شاء الله، هاوليك هاوي طير. ان شاء الله تكون مبادرة حسنة وجه نزيدو نتلقو les serins وكاع الغاشية ماشي غاليين، يسواو 15,000 20,000. كي تشري 5 10 تتلقهم والله ça fait plaisir كاع. هيا روح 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 زيد روح انت، هيا طير زيد زيد زيد، هيا روح. ما شاء الله. بارطاجيو la vidéo وبعثوها كاع صحابكم، ان شاء الله كاع يديروا كيما حنا. الطبيعة الجزائرية ما شاء الله. درت هاد la vidéo خاوتي، بارطاجيوها بارطاجيوها، فيها مبادرة قدموا فيها هدية للطبيعة. وريولكم بك طائر الحجلة، هي من الطيور التدريجية فصيلة الدجاج البري. إن شاء الله تكون مبادرة حسنة. عندك شينا مجموعة من الطيور هذه الدجاج البري باش نتلقوها الطبيعة تاعها. خاوتي دعيونا وبارطاجيو la vidéo هذه، ربي يستركم. بسم الله، هيا روح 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 روح، هيا.